ما تخبروا حدا، نحن 21,000 بين بعض. خلص ذكرني، يلا تعال مشان ما يزعلوا الحمادات. شكرا لحمادات مصر ليبرو قلبي، شكرا لحمادات الأردن، شكرا لمحبة فلسطين الغالية وليبيا وتونس والجزائر اللطيفين و والمملكة والكويت وقطر طبعا، تاني حفلة بحياتي، لبنان. لا والله شعبيتي واسعة، طلعت طلعت عالم، والله طلعت عالمي، عندي جمهور بكل مكان. واخيرا وليس اخرا وختامها مسك، بلدي وولاد بلدي سوريا اللي يقبروا قلبي بجاه الحق، اللي هن بظهري. وعلى رأس القائمة دولة الحمادات، لأنه هدول هلا قريبا حيستقلوا. هلا المهم ما ضيعوا السيرة، أنا جايكم بطلب وإن شاء الله ما تردوني خايب. من زمان حاب أطلب منكم هذا الطلب، بس كنت عم حاول لاقي الوقت المناسب، وأنا اليوم بقدم لكم شيء كتير حلو وتعبان فيه، فصار وقت ردولي الجميل. جوزوني. بعد رمضان، بصبر لبعد رمضان. خلص انا قررت طلق انا وعنتور، حياة الوحدة هي ما بقى تناسبني. ايه بتفرحوا فيي؟ طيب انت اعطينا مواصفات وما عليك. بس طلع طلع زيت الدنيا. Good question صراحة. يكون عنده جناحين ومنقار وشخصيته قوية. لا لا ما بدي اتجوز عنتور، خلص انا طلقته. عضني وعلاقة toxic صراحة. زلمة نقاق بشكل مش طبيعي للأمانة. بعدين انه مخه سميك، انه شو ما بقول له شو يا عمي بضل عيد شو خلص شو يه. بعدين لشو بدي اتجوز؟ لكن يشرب المرطبات مثلا؟ هسه صارت فقرة ثابتة. ليش حاليا؟ Good question صراحة. هي ال ايه مشان هيك. عم لك من الاول انا ما حدا بيحس علي. العدد طلع معكم فوق ما لساتني متواضع بعد ما صرت عالمي. صراحة هي الحمد لله رب العالمين هيك باين الراحة على وشي.